يا مرحبا فيكم بفيديو جديد. اليوم نحن متواجدين بمدينة جبلة بمهرجان النصر. إن شاء الله ألف مبروك النصر على جميع متابعينا، ورح نسأل الناس شو رأيهم بهذا المهرجان الذي أقيم بمدينة جبلة. تعالوا نشوف شو قالوا لنا، يلا معي. نشكر تلبيتكم لهذه الدعوة، فبعد كل ما عشناه من سنوات عجاف، بلدنا وشعبنا يستحق هذه الاحتفالية الكريمة. لن ننسى ما قدمتموه من شهداء ودماء لهذه الثورة. لن ننسى أنكم أحد أهم أعمدة انتصارنا العظيم. لن ننسى أنكم كنتم الحاضنة الأهلية لإخوانكم المهجرين من كافة المدن السورية. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. شهدائنا الأكارم الذين ضحوا في سبيل هذا الوطن. اليوم معنا جنود مجهولون تراهم يستمعون بإنصات لاكتشاف بقايا الحياة بين الركام والحرائق. عدوهم نظام بائد لم يفرق بين مدني وعسكري، شجر أو حجر، فكانوا هم خط دفاعنا الثاني بعد مجاهدينا. سيكون معكم اليوم عندما انهالت علينا كل طائرات من حدب وصوب، وأصبح أهلنا أشلاء وإصابات متفرقة، لا نوجد من يطببهم ولا نوجد من يضمد جراحاتهم. من هنا انطلق كل الدفاع المدني بفرقه لحماية أهلنا من الشمال إلى الجنوب. قمنا بجمع كل هذه الفرق تحت مسمى واحد وتحت راية واحدة وتحت شعار واحد. هذا الشعار هو ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. بعد ذلك أيها الشعب الأحرار الكريم، أهلنا في جبلة وكل من حضر معنا هذا الاحتفال، احتفال الأحرار، احتفال الحرية، ميثاقنا الذي نعمل عليه والذي عاهدنا أهلنا عليه هو أن نعمل ونخدم أهلنا بغض النظر عن دينهم أو عرقهم أو ثقافتهم. نحن من هذا الشعب ونحن نعمل لهذا الشعب جنبا إلى جنب حتى نصل إلى سوريا جميلة، سوريا معززة بكفاءات أهلها ومعززة بكفاءاتها من كل النواحي، ولكي نخفف آلام التهجير، التهجير القسري. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. ونحن معكم ومع أي مشاركة من قبلكم على مستوى الفرق وعلى مستوى الطلاب وعلى مستوى أي فريق يريد أن يقدم لهذا البلد. نحن إن شاء الله جنبا إلى جنب الانتصارات التي حققنا بها إن شاء الله الحرية لننهض بسوريا الجميلة، سوريا الحضارة، سوريا الثقافة. وشكرا لكم على حسن الاستماع. وإن أعمالنا هي البحث والإنقاذ والإسعاف والصحة والأعمال الخدمية لمساعدة أهلنا في مدينة جبلة وريفها ولتخفيف المعاناة عنكم، وفرقنا مستمرة ليلا نهارا وعلى مدار الساعة. سمعونا الصلاة على النبي يا شباب. أهلا وسهلا بسكان مدينة جبلة، جبلة الألهمية. نتشرف بحضوركم مهرجان النصر على الطغاة. الحمد لله الذي أكرمنا بهذا النصر المبارك بعد سنوات الظلم والاضطهاد. نحن يد واحدة بإذن الله تعالى، رح نساعد بعض بإيد لنرجع نعمر هالبلد بطاقات شبابنا وسواعد رجالنا وهمتنا العالية. حياكم الله أهل سوريا الحبيبة، جبل الحبيبة، جبل القسام، جبل الأدهمية، جبل الشيخ بشير غلاونجي، جبل الأحباب، جبل الثوار، جبل الأحرار، جبل المجاهدين الأبطال، جبل النصر، جبل العز، جبل النصر، جبل العز، جبل النصر، جبل العز. هل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ هل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ نعم. هل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنا والآن هم فرحون كما نفرح، ولكن هم في جنات عرضها السماوات والأرض ونحن في الدنيا وهم السابقون ونحن بهم بإذن الله لاحقون. والله لو شكرنا الله سبحانه وتعالى، ودائما أكررها وأكررها، لو شكرنا الله ليل نهار في كل ساعة، في كل وقت، وفي كل حين، في كل لمحة، وفي كل نفس، لو شكرنا الله سبحانه وتعالى على هذه النعمة ما وفينا الله حقه. جميل حسن، ما سمع جميل، ما سمع جميل حسن. طيب لا بدنا وحدة أكبر لشخص بتحبوه من أول الثورة. تحية كبيرة لعادل عبد الله. ان شاء الله، وتشرفنا بحضورنا في بين اهلنا وناسنا في جبلي. كثير مبسوطين بشوفتكم، وهلا انا ما بدي اطول كثير عليكم، بدنا نردد كلياتنا سوا، بدنا نرددها سوا اللي ما كنتوا تقدروا تقولوها هون. 1 2 3 بترددوا معي. يلعن روحك يلعن روحك يلعن روحك يلعن روحك يا حفيظ، يلعن روحك يا حفيظ. يلعن روحك يا حفيظ. الله يعطيكم العافية يا جماعة، مبسوطين؟ بعد اذنكم بس منصورين دائما يا جماعة. ما تنزلوا بس. اليوم نحن ما بس جمعنا جميل وهادي. هي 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 جميل الهادية. هو الشيخ قال لي ما كنا نصلي بالجامع، قال نصلي. يا شباب، اهل جبلي، اهل الساحل عموما مثل هذا الطير اللي كان مسجون. نحن بنعرف، نحن اكثر حدا بنعرف حجم الضغوطات اللي كنتوا تعيشوها. انتوا هلا هاي هي جبلي، وهذول اهلها اللي بنحبهم. ما في احلى من انه ترجع جبلي باهلها. اتذكروا انه اللحظة الاولى اللي انطلقنا فيها كان معنا مجموعات شباب مثلكم، طلاب جامعه، كان معنا شباب كلياتهم مثلكم وحوش. انا على الصعيد الشخصي المحور تبعي استشهدوا معي 4 مجموعات كاملة كرمال تعيشوا هاي الفرحة، كرمال انتم تتحرروا، كرمال نعيش بحرية كلياتنا، كرمال سوريا تكون لكل السوريين. لا تنسوها، نش خسران وهو فرحان يقول الله يتقبل الشهداء. ما تنساهم، ما تنسى اهله، ترى قدم دمه لحتى نوقف هاي الوقفة عز، لحتى نوقف وقفة نصر. والسلام عليكم، واحلى جبلي وشباب جبلي وصبايا جبلي. احلى جميل. طيب انا ما رح اقدم الكل، في معنا اعلاميين غطوا معارك، غطوا مظاهرات، لهم معنا من اول الثورة، في معنا مصورين كانوا هن الجند المجهول، سواء كان لجميل ولا لهادي ولا للكل. رحبوا معي بالاعلامي العظيم كبيرنا محمد بالعاس. ما سمعت محمد بالعاس؟ والله اللي يذبحني ما يعرف جاي لحولي. بقى هو تحية لسعد زيد ابو اكرم، محمد ابو فيصل، والله يجزيكم الخير جميعا. جايين يقتلوا، ليكنا كلنا سوا سنة وعلوية مع بعض ومسيحية بقلب جبلة، وكلياتنا واحد واحد. أنا كثير سعيد إنه حظي حلو وشفت سقوط النظام، لأنه إحنا من مدينة إلى منتخب واحد بنشجعه، نحن احتضنا كل السوريين من كل سوريا لما هجرهم النظام. نحن هلا دورنا سقط النظام وخلصنا منه، نحن الحمد لله رح نبني سوريا سوا. مثل ما شايفين الحضور ورانا بمهرجان النصر بمدينة جبلة أكثر من رائع وكبير جدا. بدي أتشكر رجال الأمن على حمايتهم لهي الساحة يلي كانوا معنا قلبا وقالبا. شكرا جزيلا لكل من قام بتنظيم هذا الحفل الجميل، وإن شاء الله الخير قادم على سوريا بأكملها بإذن الرحمن. مرحبا، يعطيكم العافية. الله يعافيك يا رب. مثل ما انكم شايفين انتم موجودين هلا بمهرجان نصر بمدينة جبلة، شو رأيكم بهالمهرجان؟ والله ما شاء الله كثير كثير شيء فخر، والعالم كثير كثير كتار ومبسوطة، والحمد لله على كل شيء والفضل لله. وغير هيك انه الفضل كمان لرجال الامن اللي ساعدوا بهالشيء وساعدونا حتى نكون بهالبسمة بوشنا طيب شو بتوجهوا رسالة للشعب السوري بشكل عام؟ والله ألف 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 الحمد لله أول شيء، وثاني شيء يعطيهم ألف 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 عافية يا رب. مرحبا مرحبا، كيفك؟ كل عام بخير. وانت بألف خير يا رب. شو رأيك بهالمهرجان الموجود بمدينة جبلة؟ أحلى من هيك مهرجان ما في. شو رأيك بالعدد والحضور؟ بجنن، كل القرى والمدينة كلن هون. شو توجه رسالة لرجال الأمن على تنظيمهم لهذا الحفل؟ الله يحمي الجيش كله، جيش الحر كله يا رب. شو بتحب تقول لسوريا؟ لك أحلى سوريا، سوريا الحرة. والله حبيب القلب، شكرا لك. يا هلا، كيفك؟ هلا الله يسلمك يا رب. شو بتوجه رسالة لشعب سوريا؟ إن شاء الله يكون شعب سوريا كله بخير، إن شاء الله بتعيم الأمان لكل سوريا، والله يحمي الجميع. شو رأيك بهالمهرجان؟ مهرجان حلو كثير ورائع، وأحلى شيء إنه جامع الكل. والله أنت الحلو. تسلم يا طيب. شكرا شكرا حبيبي. مرحبا، يعطيك العافية، كيفك؟ عم نصور، عندك مشكلة؟ شو رأيك بهالمهرجان الموجود بمدينة جبلة؟ غير شكل، غير شكل، غير شو بتحب توجه رسالة لرجال الأمن؟ الله يهني العباد، الله يقويهم يا رب، الله يقوينا على اللي عم يعملوه. شو بتحب تقول لسوريا؟ إن شاء الله القادم أفضل. إن شاء الله يا رب، شكرا كثير لك حبيبي. كيفك، شو أخبارك؟ الله يسلمك. شو رأيك بهالمهرجان؟ شو بدنا أحلى من هاي؟ عجبك؟ الله يديم الفرحة يا رب، كان بدنا من زمان هاي. اي والله. شو رأيك؟ شو بتوجه رسالة لرجال الأمن اللي قامين على حماية هالساحة والشعب؟ الله يحميهم ويخليهم فوق راسنا. هدول اسمهم رجال أمن، ما كانت أول شيء رجال إرهاب، تشليح مصاري وأكل الهوا يعني كنا عايشين رعب، هلا الحمد لله مبسوطين. ان شاء الله الامن بعم بكل سوريا باذن الله، وشكرا كثير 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 لكم، يعطيكم الف عافية. الامور بخير ان شاء الله بجاه رب العالمين. شكرا. مرحبا، كيفكم؟ الله يسلمك. شو رايك بهالمهرجان الموجود بمدينة جبلة؟ جبلة يعني من زمان طول عمرها مظلومة، سوريا كلها في ظل القيادة الجائرة ونظام السابق، حتى زبائنه كانوا هون، زبائن النظام بجبلة كانوا مسيطرين كثير على مدينة جبلة، وكانوا في خوف من مدينة، من الاهالي يرعبوهم. هلا العالم كلها مبسوطة الحمد لله رب العالمين، والله ينصر سوريا دائما. شو بتوجه رسالة لرجال الأمن على تنظيمهم هذا المهرجان؟ ما شاء الله، الله يعطيهم العافية، ما قصروا، ونظام نظام كثير رائع جدا الحمد لله رب العالمين. خواز البيضاء والدفاع المدني الله يعطيهم العافية، ما قصروا من زمان ولحد هلا وعلى طول إن شاء الله. شو بتحب توجه رسالة لسوريا؟ ألف مبروك الحرية. مرحبا، كيفك؟ الحمد لله. شو اسمك؟ عبد الله. شو رأيك بهالمهرجان؟ والله العالم مبسوطة كثير كثير. كيفك؟ يلا احكي احكي، قولي لهم مرحبا. امسكي امسكي، قولي لهم مرحبا. يلا قولي، علي صوتك، علي صوتك، علي صوتك. مرحبا شباب، كيفكم؟ يا هلا، الله يسلمك. يا هلا. شو رايكم بهالمهرجان؟ الحمد لله، الله يبعث الفرح يعني والامن والامان هي اهم شيء، وكلياتنا هون ايد وحده ان شاء الله، ما في فرق بيننا، كلياتنا سوريين وجبله كلياتها بتحب بعضها يعني. لكن دريد، شو رايك؟ لك انا مبسوط كثير، ان شاء الله يا رب للامام احسن. نتمنى هالشيء يكون بادرة خير للوطن الحلو، جبلة بتستاهل كل الخير يعني، بتعرف يعني. شو بتوجهوا رسالة لرجال الأمن على تنظيم هالمهرجان؟ رجال الأمن الله يعطيهم العافية، والله ما قصروا يعني، أنا شايفهم من الصبح بكير، وعن جد ما في أحلى من الأمن. مصطفى الشعار أحد منظمين هذا الحفل، شو رأيك بتنظيم الحفل وهل واجهتوا عوائق ولا شو؟ لا أكيد لا، الحفل منظم وكان كلياتهم إيد وحدة، والشباب التنظيم كانوا كلياتهم مع بعض، والحفل إن شاء الله يعطي نتيجة حلوة. طيب شو بتوجه رسالة لرجال الأمن يلي عملوا على تنظيم هذا الحفل؟ الله يعطيهم العافية ويوفقهم، وهن اللي رجال الأحرار، رجال سوريا، الله يحميهم ويعطيهم العافية. طيب شو بتحب تقول رسالة لسوريا؟ سوريا بالقلب دائما، فوق انت سوريا حر. كل شيء حلو وكل شيء منظم على 24، كل شيء والله. شو رسالتك لرجال الأمن يلي نظموا هذا الحفل؟ والله الله يعطيهم العافية يا رب، كان كل شيء مميز يعني اليوم. طيب شو بتحب تقول لسوريا؟ يا رب ترجع بإذن الله على الأحسن، يا رب ترجع بلدنا حلوة تكون إن شاء الله. الله يسلموا ايديك. مرحبا، يعطيك العافية. الله يعافيك يا رب حبيب القلب. تعرفنا عن حالك؟ يزن عيسى من بانياس. أهلا وسهلا، يوم كأنه أنتم موجودين ببانياس. دراجين بانياس بإدارة الكابتن خالد نفوس والكابتن ماجد الشعبان والشباب الطيبة كلها. أهلا وسهلا فيكم جميعا، نورتوا جبلة. شفنا هالمهرجان الحلو، وان شاء الله كلنا ايد وحده اذا الله راد، والشعب السوري كله واحد، نحن ما عندنا طائفة اذا الله راد. ان شاء الله. شو رايك بتنظيم رجال الامن لهالمهرجان؟ الله يحميهم يا رب، رجال الامن ورجال الهيئة والكل والامن العام اخواتنا، اقسم بالله معاملتهم مثل الاخوان. على عيني كل الموجودين. ان شاء الله. شو بتحب توجه رسالة لسوريا بشكل عام؟ الله يحمينا ويحمي هالشعب واحد واحد، وكلنا واحد واحد اذا الله راد، حبايب القلب جميعا. يعطيك العافية، شكرا. ارفع راسك فوق، انت سوري حر. انتهى الحفل اليوم بمدينة جبلة، يعطيكم ألف عافية وتصبحون على ألف خير، والسلام عليكم.